من التطبيقات اللاخطية للأوبريشن امبليفاير، التطبيق الأول عندنا اللوغاريتم امبليفاير. الدائرة مالتي هذه تتكون بهذا الترتيب، يعني هنا فولتية الإدخال اللي هي الإشارة راح تكون فولتية الإدخال مالتنا، اللي تحت مسؤول عن خلينا نقول دفع التيار الإدخال أو التيار نسميه الأي إن. عندي مقاوم مربوط على الانفرتنج تيرمينال بالنسبة للأوب أم، النون انفرتنج راح يكون عندي جراوند. التيار اللي واصل هنا عندنا ترانزستور، هذه عندي كولكتر بيس اميتر، فبالتالي هذه الفولتيه اللي هنا راح تكون هي عباره عن فولتيه الفي بي اي. هذه هي فولتيه الفي بي اي، فولتيه البيس اميتر. هذا التيار هو تيار الكولكتر. زين، هذه المقاومه وظيفتها هي عمليه ليميتنج للتيار اللي سحبه الفي بي اي عن طريق الاخراج، يعني منها تحدد لي وظيفتها، خلينا نقول هي بروتكشن. المقاومه اللي موجوده اللي هنا استفاد من عندها، او انه انا مخليها اصلا على مود انه تحميلي الاوبريشن في حال انه سحب تيار عالي عن طريق الوصله مالت البيس اميتر. زين، اذا اريد ابدا احلل هسه هذا التيار، اولا حسب الخصائص او خلينا نقول الصفات اللي ناقشناها بالاوب ام، بما انه التيار الداخل الى تيار يساوي صفر، فبالتالي مقدار قيمه الاي ان المدفوع من قبل المصدر من قبل الفي ان يعني يساوي تيار الكولكتر. فهسه اولا خلينا نقول معادلة رقم واحد انه الاي ان هو نفسه اي كولكتر، نفس الطرف، هذا التيار هو نفس التيار اللي هنا على اعتبار ماكو تيار يدخل الاوب ام. زين، تيار الكولكتر شلون احسبه؟ احسبه حسب المعادلة، هو عبارة عن الاي سي نوت مضروب في اكسبوننشال في بي اي على الفي تي. زين، باعتبار انه هنا الاي سي نوت هو عبارة عن الريفيرس ساتوريشن كارنت، تيار الاشباع العكسي. بالنسبة للفي تي، هذا الفي تي هو نسميه المكافئ الحراري اللي هو كي تي على كيو. هذه الفي تي هسه احسبها بهذا الشكل، الفي تي المكافئ الحراري هو كي في تي على كيو. الكي هذا ثابت بولتزمان على كيو شحنة الالكترون في درجة الحرارة بالكلفن. هذه تقريبا تساوي لي 26 ملي امبير عند درجة حرارة الغرفة، عفوا ملي فولت عند درجة حرارة الغرفة باعتبار هي فولتية. زين، الفي بي اي هسه اذا اطبق هذه المعادلة من عندها راح يصير عندي اذا استخرج مقدار قيمة الفي بي اي، مقدار قيمة الفي بي اي راح تكون مساوية الى مقدار قيمة الفي تي لن مقدار قيمة الفي ان على مقدار قيمة الار. زين، الفي ان من وين جبناها؟ اذا ارجع للمعادلة مالتي، انه من هذه المعادلة علاقة الفي اوت بدلالة الفي بي اي هي عبارة عن السالب مالتها، يعني اقول بما انه مقدار قيمة الفي اوت تساوي لي سالب في بي اي بهذا الشكل، راح اعوض مقدار قيمة يعني الفي بي اي تساوي سالب في نوت، اعوضها بالمعادلة اللي هنا، راح يصير عندي مقدار قيمة قيمة الاي الى الاي سي نوت او الاي سي الى الاي سي نوت تساوي اكسبوننشال سالب في نوت على الفي تي. اخذ لين طرفي المعادلة، رتب المعادلة تطلع عندي بهذا الشكل. اذا هذه المعادلة الاولى. زين، انا احتاج دائما انه شنو معادلة الاوتبوت، يعني اريد ادي الفي اوت بدلالة مقدار قيمة الفي ان، فبعد ما اعوض بهذه المعادلة اللي هنا احصل على انه مقدار قيمة الفي اوت راح يكون مساوي الى سالب مقدار قيمة الفي تي لين في مقدار قيمة الفي ان على ار في مقدار قيمة الاي سي نوت. هذه المعادلة هي المعادلة الاخراج لهذه الدائرة. زين، هنا اذا اريد اعيد كتابتها باعتبار هنا عندي اللوغاريتم اقدر اكتبها بدلالة اللوج، فتصير عندي المعادلة مالتي انه في نوت هي تمثل ناقص في تي لين في ان ار في اي سي نوت، او بدلالة اللوج باعتبار انه هو واحد على مقدار قيمة اللوج للاساسي. زين، المشكلة بهذه الدائرة شنو هي؟ اولا انه هذه الدائرة الرينج مالت الفي اوت هو قليل، يعني خلينا نقول اذا اكتب هنا خلينا نقول الدروباكس مالتها راح يكون عندي اهم نقطتين. هي النقطة رقم واحد انه الرينج بالنسبة للاوتبوت فولتج راح تكون هو المجال التحرك للفولتية بسبب التقيد بمقدار قيمة الفي بي اي والترانزستور اللي هنا راح يخلي لي الرينج مالته كلش قليل، فنقول انه الريلاتيف سمول بالنسبة للاوتبوت. نقول انه مقدار قيمة الاوتبوت فولتج هو relatively small. هذه هنا راح يكون عندنا مقدار قيمة التغير راح يكون هو عبارة عن relatively small. هاي النقطة رقم واحد. نقطة رقم اثنين، حساسيتها لدرجة الحرارة بسبب الفاكتور اللي موجود عندي اللي هو الفي تي، باعتبار ان هذا مكافئ حراري يتأثر بتغير مقدار قيمة درجة الحرارة. هذه ال 26 ملي فولت هذه at room temperature.
لكن اذا تغيرت درجه الحراره راح تغير عندي مقدار قيمه الفي تي وتاثر على مقدار قيمه الفي اوت. فبالتالي نقول ان هذه الدائره هي عباره عن سنسيتيف المنت لتغيرات درجه الحراره. اكو ممكن نحسنها؟ نعم ممكن نحسسها. عندنا دائره ثانيه، هذه الدائره هي الافضل من عندها، الدائره الثانيه مالتي بهذا الترتيب. هنا راح اخلي نفس الدائره اللي موجوده عندي، فولتيه ادخال، مقاومه، ضفنا شنو؟ دايود هو متسع على التوازي. هنا راح تكون عندي هذه الفولتيه تمثل مقدار قيمه الفي بي اي، هذا التيار هو تيار الكولكتر. هنا راح يصير عندي الدايود والمتسعه وظيفتهم هنا سووا عمليه، خلينا نقول انه المتسعه وظيفتها انه تقلل مقدار قيمه الكسب الاي سي، بينما الدايود يعمل على حمايه الترانزستور من زياده فولتيه الفي بي اي، باعتبار ان انا مخلينا اصلا هو بهذا الربط. متى ما انه زادت الفولتيه على الفي بي اي راح هنا نسوي له عمليه بروتكشن عليه، والمتسعه وظيفتها انه تقلل مقدار قيمه الاي سي جين. هذه الدائره بالنسبه لي اللي يسميها معادلات الديزاين، بالنسبه لها تعتبر هي الدائره المحسنه من اللوغاريتم امبليفاير. المعادلات بالنسبه لنا هذه لتصميم هذه الدائره تعتمد عليه من اولا على مقدار قيمه فولتيه الادخال وعلى مقدار قيمه تيار الكولكتر. فعندنا المعادلتين الاساسيه للتصميم، انه اولا المقاومه مالتي R1، قيمه الR1 مينيمم، اقل قيمه للR1 يجب ان تكون هي اكبر من او مساوي الى مقدار قيمه الVin ماكس مقسوم على مقدار قيمه الIC ماكس. هذه نسميها المعادله الاولى لايجاد مقدار قيمه الR1 مينيمم. زين، بعد قيمه الR1 ماكس، قيمه الR1 ماكس يجب ان تكون هي اقل من او مساويه الى مقدار قيمه الVin مينيمم على مقدار قيمه تيار البيس. هذول المعادلتين نستخدمهم في تصميم الدائره مالتي، دائره اللوغاريتم. يعني صيغه السؤال اللي تيجي بهذا النوع خلي افترض بهذا الترتيب. السؤال هو ديزاين لوغاريتم سيركت بفولتيه ادخال تتغير ما بين 1 ملي فولت الى 10 فولت. يعني حدد لي بالسؤال مقدار قيمه المينيمم فولتج 1 ملي فولت، ومقدار قيمه الماكسيمم فولتج هي 10 فولت. افترض انه الماكسيمم كولكتر كيرنت معطيني قيمه الاي سي ماكس is to be 1 ملي امبير، بينما البيس كيرنت معطيني اياه هو 80 ملي امبير. فاذا هسه اطبق هالمعادلات اللي عندنا، المعادلتين اللي ذكرناهم هسه للديزاين. المعادله رقم 1 اقول لي ايجاد مقدار، اولا طبعا ارسم الدائره مالتي هذه، فاولا مقدار قيمه الR1 مينيمم هي يجب ان تكون اكبر من او مساويه الى مقدار قيمه الVin ماكس على مقدار قيمه الIC ماكس، وتساوي يجب ان تكون اكبر من او مساوي الVin ماكس بالسؤال هي 10 فولت، فاعوض هذه 10 على مقدار قيمه الIC الماكسيمم كولكتر كانت معطيني 1 ملي امبير، 1 في 10 سالب 3، فبالتالي هي يجب ان تكون اكبر من او مساويه الى 10 كيلو اوم. زين، هذه اولا. زين، المعادله الثانيه انه يجب ان تكون عندي مقدار قيمه الRin ماكس هي اقل من او مساويه الى مقدار قيمه الVin مينيمم. الVin مينيمم هي مقدارها 1 ملي فولت، يعني 1 في 10 أس ناقص 3 على مقدار قيمه تيار البيس اللي هو 80 في 10 أس ناقص 3، 80 ملي امبير. فبالتالي يجب ان تكون هي اقل من 1 على 80، هتطلع 12.5 كيلو اوم. اذا من هذه المعادله راح احصل على انه الار مينيمم مالتي، اذا نقول المعادله مالتي بالنسبه للR1 هذه مو الRn او الR1 يجب ان تكون هي اكبر من او مساويه الى 10 كيلو اوم واقل من او مساويه الى 12.5 كيلو اوم. هذه هي تمثل مقدار قيمه المعادله. ارسم الدائره مالتي هذه، زين، واعوض بمقدار قيمه الVin المعطاه بالسؤال، وبالتالي راح احصل على دائره لوغاريتم سيركت.